بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واهلا بكم في قناة هواة ومحبي طيور الزين. اليوم راح نتعلم كيف نصنع عش او بياضة لطيور الكوكتيل بصورة مبسطة. لكن خلال التصوير صار عندنا خلل بسيط جدا، فقط اللي تركيزه عالي راح يلاحظه. انتوا شاهدوا الفيديو كامل وشوفوا شنو الخلل اللي صار عندنا وكتبوا لنا بالتعليقات. طبعا الخلل صار نتيجة اختلاف القياسات، يعني احنا قطعنا القياسات قبل التصوير، صار عندنا خلل لكن تلافيناه اثناء التصوير وما بين عندنا شيء. المفروض تشتغل قطعتين او ثلاثة وباقي القياسات تستخرجها قطعة قطعة، ما المفروض تقطع تقطيع كامل. اول شي راح نحتاجه هو الخشب. طبعا هذا الخشب انا جايبه من معامل النقش على الخشب اللي هو يسموه CNC، معامل النقاشين. هذه القطع موجودة عندهم متوفرة بكثرة. هذه القطع موجودة بقايا من معمل النجارة، من النجارين موجودة فضلات. هذه عندي أثاث قديم، هذه القطع أثاث قديم موجود عندي، وموجود يعني الخشب كلش بكثرة موجود بمحلات النجارين أو ورشات النجارين، المعامل النجارين، شو تسموها كيفكم سموها. موجود النقش، محلات النقش على الخشب، معامل النقش على الخشب اللي هو CNC، موجود قطع وبكثرة جدا موجودة. الأدوات اللي راح نحتاجها هاي المطرقة أو الشاكوش، مسمار، يعني هاي الأدوات بسيطة، وحدة قياس، شيتر أو أي شيء متواجد لكم. المنشار، إذا عندك منشار كهربائي أفضل. أنا عندي منشار كهربائي بس حبيت أستعمل أدوات بسيطة. الأدوات الثانوية اللي راح نحتاجها إذا تريد تسوي باب، تحتاج هذه النرمادة أو شو تسمونها وبراغي. نحتاج مفك، وهذا نحتاج حتى اللي ما عنده بريمة أو سكويرة تحفر الباب ممكن نحفرها، وهذه ممكن نحفر فتحة الباب. هذه البراغي يحتاج لها مفك. نبدي القياسات، يعني ما اريد اقيدكم قياسات، على القياس اللي موجود. انا القياس اللي عندي هذا قياسها 20 سنتي، يعني الافضل اللي ما عنده منشار كهربائي يقطعهم بالعرض على 20 او القياس، يعني اي عش ممكن ان تشتغله تقطع بالمنشار الكهربائي من النجار، وبعدين الطول تقدر تقطعه بالمنشار اليدوي، لأن تقطيع البطل صعب بينما تقطيع العرض راح يصير سهل. أنا عندي منشار كهربائي راح أقطعهن وأرجع لكم. راح نخلي طول 35 أو 30. طبعا بعد ما قطعناها، القياس اللي موجود عندي 30 سنتيمتر، فراح أشتغل على 30 في 20 سنتيمتر بالعرض. هذه طبعا املس، لكن خلينا عليه هذا من الميكسر املس القاعدة. الصفر قياس 20، والارتفاع نقيس القاعدة سمك القاعدة 2 سنتيمتر، فنقص من 20 2 سنتيمتر، يعني 18 سنتيمتر. هذا 18 سنتيمتر قطعناها. السنتي استعمل مادة لاصقة وراء، كيفكم يعني انتم مثل ما تستعملوها. اللي موجود عندي مادة لاصقة. نكملها ونرجع لكم حتى ما يصير الفيديو طويل. هاي كملنا الصبغة على المسمار. ناخذ قياس 20 سنتيمتر الظهر والوجه. راح نكملهن ونرجع لكم. هذا المش
طبعا الوجه. طريقة حفر العش. نحفر دائرة. الوجه لازم يصير خفيف حتى تقدر تحفر براحتك. خط الدائرة فتحة الباب. طبعا اللي عنده سكويرة أو فريمة ممكن نحفرها، لكن احنا راح نعلمكم إذا ما عندكم سكويرة. هذا المفك مطرقة جاك وشدر نفس، يعني احنا نسميه ما عرفتم لهجتكم. هنا ندق بالسراية إلى أن يكمل. راح نكمله ونرجع لكم. هذه أسهل طريقة. ممكن هذه حفرناها. نخلي هذه الخشبة. ما نستنى حتى تسوي حاجة.